بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين. هنتكلم النهارده الحقيقه عن موضوع مهم والناس بيسالوني عليه كتير، وجات لي برضو اسئله عليه في الصفحه، وعيانين بيجوا لي العياده يسالوني في الموضوع ده، فقررت ان اعمل عليكم فيديو صغير كده نتكلم عن الموضوع. بيجي لك العيان يقول لك يا دكتور انا مشكلتي ان انا عندي ارتفاع في انزيمات الكبد وما عنديش فيروسات وعايز اعالج الانزيمات. وهو زي ما يكون بيتكلم زي ما يكون الانزيمات دي مرض في حد ذاتها، مفيش حاجه اسمها علاج الانزيمات، وفيها حاجه اسمها ايه سبب ارتفاع الانزيمات عشان نعالجه عشان الانزيمات تنزل، لكن مفيش حاجه اسمها عالج لي انزيمات الكبد. او ساعات يجي واحد، وبرضه دي بنشوفها كتير، مسافر السعوديه او مسافر الخليج يعني بصفه عامه، يعني يقول لك يا دكتور انا رحت حللت في المعامل المركزيه وطلع ما عنديش فيروسات لكن انزيمات الكبد عاليه، فهم مش عايزين يصفروني، فالنبي شوف لي حاجه تنزل الانزيمات، زي ما يكون الانزيمات دي في زرار كده ندوس عليها تنزل ندوس عليها تطلع. مفيش الكلام ده. هو انزيمات الكبد دي تعني ايه؟ وارتفاع انزيمات الكبد يعني ايه؟ ارتفاع انزيمات الكبد معناها ان في تكسير في خلايا الكبد، معناها ان في التهاب في الكبد، لان الانزيمات دي بتبقى موجوده داخل الكبد ويبقى ليها نسبه معينه في الدم المفروض ما تزيدش عنها. لما النسبه دي تزيد معناها ان في تكسير بنسبه كبيره في خلايا الكبد هو اللي معلي انزيمات الكبد. طب ايه اسباب التهاب الكبد المزمن او التكسير اللي هو بيبقى في الخلايا بتاعت الكبد؟ ايه اللي ممكن يعمل كده؟ طبعا نمره واحد الفيروسات، واتس كومن اللي هو طبعا ده اهم حاجه، فيروس بي فيروس سي دي اشهر حاجه، ده ممكن يعمل لي التهاب مزمن في الكبد ويعمل ارتفاع في الانزيمات. تاني حاجة لو مريض عنده تليف لأي سبب، تليف في الأول ممكن معاه ارتفاع في الإنزيمات. تالت حاجة لو واحد عنده دهون على الكبد، الدهون على الكبد دي بقى من أهم الأسباب اللي تعلي إنزيمات الكبد في المرضى دي. يعني لو قلنا المرضى دي مثلا نسبة الفيروسات حوالي مثلا نقول إيه، نسبة حوالي مثلا 40%، نقول مثلا في 40% التانيين بيبقوا دهون على الكبد. وفي أسباب أخرى غير الدهون اللي على الكبد وغير موضوع الفيروسات، زي ايه؟ زي الالتهاب المناعي بتاع الكبد، عباره عن الجسم بيكون اجسام مضاده ضد الخلايا بتاعته، بيهاجم نفسه. الاجسام المضاده دي بتهاجم خلايا الكبد وبتعمل ارتفاع في انزيمات الكبد. ايه تاني؟ لو في خلل في النحاس، حاجه اسمها ويلسون، خلل في النحاس في الجسم، وده من الحاجات، مرض كده اسمه مرض ويلسون، ده برضه نادر مش شائع قوي، بيأثر على الكبد وبيأثر كمان على الجهاز العصبي، كمان بيعمل مشاكل في الجهاز العصبي. دي تقريبا. في حاجه ايه تاني؟ لو واحد بياخد ادويه معينه لفتره طويله، في بعض الادويه زي بعض المضادات الحيويه، بعض المسكنات بصفه عامه، الحاجات دي من الحاجات اللي ممكن تؤدي الى ارتفاع في انزيمات الكبد. لو واحد بيشرب كحوليات بتبقى على الكبد، لو الناس اليمنيين حبايبنا تخزين القات من الحاجات اللي بترفع انزيمات الكبد. واحد بيشرب حشيش او بيشرب حاجه من الحاجات دي برضه من الحاجات اللي بترفع انزيمات الكبد. كل انواع السموم، وممكن يبقى ارتفاع انزيمات الكبد ده بسبب سموم الواحد بتعاطاها. الحل ايه بقى؟ علاج انزيمات الكبد ايه؟ هل في زرار ندوس عليه نعالج انزيمات الكبد؟ لا. الصح ايه؟ ان احنا نشوف ايه سبب ارتفاع انزيمات الكبد. اول حاجه طبعا بنعمل تحليل الفيروسات، البي والسي نطمن ان مفيش عنده فيروسات. تاني حاجه بنعمل تحليل دهون الدم، لان بعض الناس بيبقى عندها دهون على الكبد ودهون في الدم. دهون الدم السكر التراكمي، الموجات الصوتيه اللي على الكبد، الفايبروسكان اللي هو بيقيس نسبه الدهون والالياف اللي على الكبد عشان نشوف نسبه الدهون قد ايه. ممكن بعد كده نعمل تحليل الالتهاب الكبدي المناعي دوت لو كنا شكينا فيه. ممكن نعمل تحليل الويلسون بتاع النحاس دوت لو شكينا فيه. لكن الاساس اللي احنا اتكلمنا عليه في الاول ده هو التحاليل المبدئيه والسونار ووظائف الكبد والفيروسات والفايبروسكان ودهون الدم والسكر التراكمي. دي الحاجات الاساسيه اللي بنطلبها في معظم العيانين. لو شكينا نعمل اللي هو الالتهاب المناعي بتاع الكبد لو شكينا. طيب العلاج ايه؟ علاج ارتفاع الانزيمات، تعالج سبب ارتفاع الانزيمات. يعني لو سيادتك عندك فيروس سي او فيروس بي بنتعالجه، لو دهون على الكبد بنعالجها، لو واحد بياخد دواء معين والدواء ده هو المسبب في ارتفاع الانزيمات لازم يوقفه، لو واحد بياخد قات يمني لازم يوقف القات تماما، لان القات ده بيعمل بلاوي. وفي فيديوهات في القناه عندنا هنا عن القات واضراره سواء على الكبد او على جميع اجزاء الجسم، يا ريت تتفرجوا عليها. فالقات ده من حاجات اللعنه
سواء بسبب القات نفسه او بسبب المواد المبيدات اللي بتترش بيها. فدي الاسباب تقريبا. او كحوليات، لازم برضه يوقف الكحوليات اللي بيشربها عشان يساعد على ان انزيمات الكبد ترجع طبيعيه. طبعا الاستمرار في كده، لو فضلت الانزيمات عاليه على طول، يقول لك ايه المشكله يعني؟ ما انا مش حاسس بحاجه، ما انا زي الفل، يعني هيحصل ايه يعني؟ الالتهاب المزمن في الكبد لو استمر مده طويله حتما ممكن يؤدي الى حدوث تليف في الكبد. وفي هذه الحاله بيبقى حتى لو عالجت السبب بيبقى صعب ان التليف ده يتراجع بنسبه كبيره. يتحسن او يبقى مستقر، لكن صعب انه يتراجع بنسبه كبيره. فعشان كده اللي يبقى عنده ارتفاع في انزيمات الكبد ما يستهترش بيه، وما يقولش لا والله ده انا حلو، انا حاسس بحاجه، ده انا زي الفل، انا اروح للدكتور ليه ولا اتعالج ليه؟ انا مش حاسس بحاجه. ما هي انت المشكله يا جميل ان انت يوم ما هتحس بحاجه هتبقى معناها ان الكبد حصل تاثر في وظائفه وحصل تليف في الكبد، وساعتها هتبقى فرصه العلاج او فرصتنا احنا كدكاتره ان احنا نتدخل تبقى بتقل. فمهم جدا جدا سيادتك لو عندك ارتفاع في انزيمات الكبد ارجوك توجه الى الدكتور المتخصص بتاع الكبد عشان يشوف، هو اللي يشوف مش انت اللي تشوف، هو اللي يشوف ايه سبب ارتفاع الانزيمات ويديك علاج. ولما يعالج سبب ارتفاع الانزيمات دي او ساعتها انزيمات الكبد هترجع طبيعيه والكبد هيرجع طبيعي. اتمنى يا جماعه نكون استفدنا بالحلقه دي. واتمنى طبعا اللي ما عملش اشتراك في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس ويتفرج على الفيديوهات القديمه، كلها حاجات جميله جدا. واشوفكم في فيديوهات قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.